بيتها. ايوه ده حماتك زي امي. حرام عليك لما يا بنتي تعملي الدنيا فيها حر والشمس والست كبير. يا بنتي اعتبريها زي امك، عيب كده. لا انا ما اعتبرهاش زي امي. انت لو صعبان عليكي حتى خديها. كده. يا ترى استاذ محمد يعرف اللي انت بتعمليه ده؟ يعرف ولا ما يعرفش دي حاجه بتاعتي انا. صعبان عليك خدها. خلاص يا ام مصطفى احنا هناخدها معانا. يلا خدها. ايوه شيله نضفه مكانها نضفه. ده قلبالي ريحه الشقه ده. شيلي ربنا والله. يرفع عونك يا اميره. انت ربنا ما هيولدك على جنه ابدا ابدا. من فوق والله. الله ايه اللي بيحصل دي؟ استنى بس يا استاذ بسيوني، ايه اللي بيحصل دي؟ ام مالها؟ مش انت يا استاذ مالها؟ محمد؟ خير يما، في ايه؟ طيب يا بسيوني في ايه؟ يعني انت ما تعرفش في ايه؟ انا ما نعرفش حاجه، انتوا مطلعينا بره ولا انتوا كنتوا فين كده؟ ما تعرفش ان مراتك بترمي امك كل يوم من اول ما ترمي؟ تطلع شغلك لحد قريب المغرب؟ انت بتعملي كده يا بسمله؟ تعالى كده ادخل مين؟ انت ازاي تعملي كده؟ استنى بس يا محمد افهمك عشان الناس ناس ايه؟ انت ازاي تعملي كده؟ الناس يا محمد رد عليا. ما انا خدمت